مرحبا بكم أعزائي المشاهدين والمتابعين في كل مكان. قناة أمل مصر ترحب بكم وتقدم لكم كل جديد. الرئيس عبد الفتاح السيسي طلع معانا في البحث إن هو ممكن يكون المهدي المنتظر اللي هو يأتي قبل المسيح. فالمهدي المنتظر غير المهدي المنتظر الثاني. ما هو في اتنين مهديين بيبقوا: المهدي الأكبر اللي هو المسيح، اللي هو هيبقى من عترة الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام ومن نسل داوود عليه السلام. تمام. يبقى ده إيه؟ المهدي الأكبر اللي هو المسيح. والمهدي الأصغر اللي هو السيسي، حتى أخذ اسم السيسي إن هو الصغير يعني معناها. فده المهدي الأصغر اللي هو بيمهد الطريق للمسيح قبل مجيئه لمصر، بيقيم هذه المشروعات العملاقة على قدم وساق. كل ده عشان مصر تتهيأ للدخول إلى العالمية، وآخرها كان افتتاح المتحف المصري الكبير يوم 1 نوفمبر. فإحنا بنوصل رسالة للرئيس، لأن هو ممكن يكون هو قائد وأمير وإمام في نفس الوقت. كل الثلاث أوصاف دول تصلح ليه. يعني قائدهم منهم، قال الرسول قائدهم منهم، يعني مش من عترته. شفتوا بقى؟ وإمامهم منهم برضو، مش مني، ما قالش مني، لا، قال منهم. خلي بالكم اللفظ، عشان مني بقى ايه؟ من عترتي اللي هو المهدي المنتظر اللي هو المسيح ايضا. خلي بالكم بقى، دي بقى كانت حقيقة مخفية عنكم كثير يعني. حتى انتوا شوفوا يعني الاحاديث اللي انا بفسرها لكم هتلاقيها تفسيري صحيح 100%، لان انا بجيب لكم الحاجة على اصولها. يعني عندك من عترتي، فده معناه ان هو هيبقى من ولد فاطمة ومن نسل سيدنا داوود عليه السلام. ليه؟ تتحقق نبوءة أشعياء 11، لأنه هيجي من صلب سيدنا داوود. أما من البطون فهيجي من صلب مين؟ من بطون مين؟ بطون سيدة فاطمة عليه السلام. فيعني كلهم عليهم السلام، مفيش مشكلة يعني ست أو راجل. طبعا احنا بندور دلوقتي على ايه؟ على حقيقة ان احنا نمسكها بواقع ملموس. فهل الرئيس هيستجيب لهذا الوضع ويحفر وينقب عن ملكة كليوباترا حتى نعلم الحقيقة؟ حقيقة يأجوج ومأجوج، هل هم يأتوا من السد العالي؟ هم الفيضان والجفاف؟ في ايه تحت الأرض دي؟ عايزين نعرف ونقرأ التفاصيل بتاعتها. لأن أنا مهما أقول لكم من كلام مش هتصدقوني، لكن هتصدقوا الآثار الحقيقية. فهي دي السند بتاعنا الحقيقي، الآثار اللي هي تحت الأرض اللي محدش لمسها أصلا، ولا أنا كتبت حرف فيها حتى. هو ده اللي عايزين نوصل له. دي أول حاجة. تاني حاجة، احتمال تكون كليوباترا موجودة فعلا، وإن هي دبت الأرض، وإن هي هتكون بكامل ملابسها، وهربت فعلا من الرومان وخبأت كل كنوزها زي ما قالت الرسالة اللي هي البطلمية الأصلية في حق كليوباترا. أما بقى الكلام التاني بقى، قتلت نفسها بالسم، كانت عاهرة، كانت مش عارف إيه، كل ده كذب وأكاذيب وروايات ملفقة ليس لها أساس من الصحة في التاريخ. إنما هي ست كانت ملتزمة، اتجوزت يوليوس قيصر على يعني عادي، وبعد كده لما مات اتجوزت واحد تاني مارك أنطونيو. ده ليه؟ عشان تعمل وحدة بين الشعوب، مش مطامع. لكن كانت الناس تكره ده لأن في حزب تاني غير مارك أنطونيو، أكتافيوس، ده مرضاش بالكلام ده. قال ازاي احنا؟ لا، ده احنا نحتل مصر. كان في عداء بينهم وبين مارك أنطونيو، لأنه اتجوز كليوباترا وكان تقريبا متجوز بأخت أكتافيوس أو حاجة زي كده، أو يوليوس، مش عارف بالظبط. يعني في خلافات عائلية كانت بينهم كبيرة، وخلافات برضو في الحكم.
فطبعا لما دخلوا الرومان ده بأمر الله طبعا، يعني كل شيء هو اللي بيعمل السيناريو وبيخطط له. دخلوا الرومان على الإسكندرية طبعا. عرفت طبعا قبل ما هم يجوا بمسافة، يعني مش هيجوا بطيارات، يعني أكيد هيجوا بمراكب، والمراكب بتبقى في ناس بترصد المراكب من جوه عرض البحر. أول ما بتشوف مركب داخلة على طول بتجري بسرعة على الشاطئ، الحقوا في مراكب جاية مثلا يعني، أو قدامها مسيرتها أسبوع قبل ما توصل. فهي اختبأت قبل ما يدخلوا الرومان بأسبوع، معاها كنوزها. فين؟ في المعسكر بتاعها. المعسكر بتاعها فين يقع؟ هو المعسكر الروماني اللي في رشدي. واحنا بنقوله ان هي هناك وموجوده كنوزها هناك، كانت في الحفظ والصون، وحتى الان في الحفظ والصون، لانها ظلت منطقه عسكريه حتى اخذها الجيش المصري. وبعد كده حول نصها لمساكن الضباط، والنص التاني عملوا المنطقه العسكريه الشماليه. خلاص عرفنا القصه دي. وحتى المنطقه نفسها فيها شواهد اثريه كتيره، يعني احنا مش بندعي، لا هي فيها فعلا شواهد أثرية كتيرة. حتى أثناء الحفر في العمارات، ضباط مصطفى كامل وجدوا آثار فيها، هم بيحفروا العمارات، أساس العمارات ده كل حاجة دي متسجلة ومعروفة، يعني مش حاجة بعيدة علينا. والمقابر موجودة اللي هي قريبة منها على البحر، جنب مساكن الضباط على طول في مصطفى كامل. هتلاقي شارع اسمه شارع المعسكر الروماني، في أوله كده بعد الفندق بتاع القوات المسلحة هتلاقي على طول ايه المقابر اللي هي الرومانية دي، بس مغلقة دلوقتي، بيرمموا فيها بقى لها سنتين. مش عارف انا مدى التأخير ده والبطء بتاع هيئة الآثار، بطيئة ماشية زي السحلفة بالظبط، مع انها يعني مش عارف ما بتكسبش يعني من ورا المواضيع دي، ما بيجيلهاش يعني دخل كفاية من السياح. ومين بياخد الدخل ده؟ المفروض هي تطور نفسها ذاتيا يعني. بتعجب لما بروح حتى وزارة الآثار ما عندهمش جهاز رادار حتى يشوفوا بيه. يقول لك احنا بنستعير، والجهاز اللي عندنا بايظ، ونستعير من مصر، من القاهرة عشان نشوف. طب ده كلام يا جدعان؟ يعني المؤسسات متهالكة خالص، لازم تطويرها برضو وتواكب العصر. ولما اقول لهم عندي بحث عايز اعمله، يقول لي ما احنا عندنا ابحاث بالهبل اهي، بص قد ايه كمية الورق ده، دي كل دي ابحاث، وابحاث من عندنا احنا نفسنا، ومش قادرين نعمل فيها حاجه ولا قادرين نحفر. ازاي احنا بقى نسيب ابحاثنا احنا ونمسك ابحاثك انت اللي جايه من بره؟ عندهم حق برضه، ما هو يعني ايه، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. انا ما بلومهمش في حاجه، خلاص يعني هم كده قوتهم ضعيفه، خلاص بقوا كده. حتى في قسم هناك وزاره الاثار، هناك في المسرح الروماني كان قسم يعني الستات اللي هم مرضعات، الست اللي بترضع عندهم يروح حاطينها ايه، قسم مش عارف الاسلامي ولا ايه، هي دولت ايه ما بيشتغلوش، فيقول لك يلا نحطهم هناك. يعني ايه، عمالة زايدة على الفاضي، وما بيعملوش اي حاجة، تكلفة على الدولة. آه، مفيش شغل اصلا هيعملوه، يعملوا ايه؟ ولا حاجة، هم متعينين وخلاص، ولا بيشتغلوا ولا بيعملوا اي حاجة. يعني مفيش شغل حقيقي، يعني المفروض يبقى فيه تنقيب هنا وتنقيب هنا وحفر هنا وعمل هنا وصيانة هنا. ده الصيانة بتاخد عندهم سنين. طب ليه؟ فين الفلوس؟ مفيش فلوس. فالواحد بيستعجب يعني على الكلام ده. المهم نرجع لموضوعنا، ان الرئيس عبد الفتاح السيسي ممكن يكون امامهم او قائدهم، تمشي برضه، ويمشي اميرهم عادي، وهو اللي هيخرج المسيح من اسكندرية عن طريق ايه؟ خروج الملكة كليوباترا. لما تخرج الملكة كليوباترا هيجي المسيح عليها يحييها على طول، يعني مش هياخد وقت كبير يعني قبل ما تطلع وكده. فلكن المسيح ما يقدرش هو يطلعها بنفسه طبعا،
لازم احنا نطلعها له زي ما هو مذكور في الآية كده، أخرجنا لهم. يعني لازم احنا اللي نخرج، أخرجنا لهم. ربنا مش هيخرجها لوحديها، لازم نكون احنا عارفين احنا رايحين فين وجايين منين وهنطلع ايه تحت الأرض، عشان يكون عندنا استعداد قوي لهذا الحدث، ما يبقاش على غفلة. بس ده الموضوع كله. فشوفوا انتوا رأيكم ايه بقى في التعليقات، هتقولوا لي ايه. وربنا يصلح ما في الحال، واحنا مش عايزين حاجة للرئيس وحشة، احنا عايزين كل حاجة حلوة ليه، ويا ريت السيناريو ده يكون حقيقي ويطبقه، هيبقى عظيم جدا، يعني الناس هتعظم له. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم أمل حسني، متنبئ بعلامات الساعة الكبرى، محدثة من مصر. تليفوني 012 85 789 734. وشكرا على حسن استماعكم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. مرحبا بكم أعزائي المستمعين والمشاهدين في كل مكان. حلقة النهاردة عن هيكل سليمان، وكيف يكون للصينيين والهنود دور في إعادة بناء هيكل سليمان. لأن من المعروف أن الديانة البوذية والديانة الهندوسية هي منزلة من عند الله، كما أنزل الإسلام والإنجيل والتوراة. لكل واحد وكل أمة ليها نبي وليها رسول، لأن هناك رسل قصصناهم عليك ورسل لم نقصصهم عليك. وربنا عمره ما يخلي أمة من غير رسول أو واعظ أو داعي لله. ده لازم يعني يكون فيه. من أيام الفراعنة وهو في رسل بتنزل، من أيام آدم هو أول الأنبياء. فيعني ما فيش قوم إلا لما ينزل عليه نبي أو رسول ليخبرهم طريق الحق والدين، ليتبعوه ويعبدوا الله. ودي فكرة الأديان كلها، وفكرة الارتباط بالزواج. تلاقي الزواج مقدس في جميع الأديان. الموت برضه ليه طقوس وشعائر، الميلاد، الإنسان نفسه، فكل شيء. وحتى في التعامل يعني تلاقي فيه الفضيلة ويمنعه الرذيلة. في جميع الأديان تجدها واحدة في المبادئ والأساسيات، وأنهم يعبدوا الخالق. فطبعا هيكل سليمان ده هيكون هيكل لجميع الأمم وجميع الأديان في الوقت نفسه. يعني بمعنى إن هو هيكون هذا الحج لجميع الأديان في العالم. يأتي الهندوسي، يأتي البوذي، يأتي اليهودي، يأتي المسلم، يأتي المسيحي إلى هذا البيت، يرجع كيوم ولدته أمه. ده أولا إيمانه بأن جميع الأديان مرسلة من عند الله. ده بقى أعظم شيء، إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. يعني أي واحد هيكفر بهذا الكلام لن يقبل منه عند الله. لأن لازم إحنا نكون متحابين مع بعض، أخوة واحدة، سواء كنا دين بوذي أو هندوسي أو مسيحي أو يهودي أو مسلم. هتقول لي بقى دول مشركين بالله وكفرة وبيعبدوا أصنام. لا، أنت ما تبصش ليهم بقى. في ديانات تانية محافظة على القواعد والأصول، وفي يعني طوائف أخرى غير محافظة على القواعد والأصول، ودي سوف يتم الدعوة ليها إلى أن تتجنب هذه الأشياء إن شاء الله. عند ظهور المهدي المنتظر سوف يعالج هذا الموضوع، لأن كل الأديان فيها أخطاء. حتى المسلمين نفسهم عندهم أضرحة، والأضرحة دي بيروحوا يزوروها ويحكوا فيها أجسادهم ومش عارف إيه، واشفيني واعملني، أكنه هو ربنا قدامه. وده برضه نوع من أنواع الشرك بالله. السؤال
الانتقال لغير الله، التقرب للأضرحة، التقرب لتمثال نضعه في المنزل، التقرب لأي شيء من هذا القبيل يجعلنا مشركين على طول بالله. فكل الأديان فيها أخطاء، مش البوذيين بس أو الهندوسيين أو المسيحيين أو اليهود أو المسلمين، فجميع الأديان دي فيها أخطاء حدثت ويجب علينا أن نصححها. ومين اللي هيصلح الموضوع ده؟ المهدي المنتظر بظهور هيكل سليمان الأثري بتاع زمان، اللي هو الحوائط الذهبية، ويقوموا ببنائها مجتمعين بقى مع بعض، الديانة البوذية مع الديانة الهندوسية مع اليهود مع المسلمين مع المسيحيين، ليقيموا هذا البيت. جميع الأديان تقيم هذا، تعيد إحياء هذا البيت مرة أخرى ليكون قبلة للأديان كلها. فده يعني هنا بقى يكون ربنا فضل بني إسرائيل عن العالمين فعلا. لما ربنا قال لهم أني فضلتكم عن العالمين، يعني معنى كده وصلوا إلى العالمية. اليهود وصلوا إلى العالمية أن يرعوا الأديان كلها كمان من داخل هذا الهيكل، اللي هو البيت العالمي يكون للأمم كلها، نتحد فيه صفا واحدا نعبد فيه الله ونتجه فيه الله، كل واحد بطريقته يجي ويدعي ربنا يتقبل منه إن شاء الله، إذا كانت دعواه خالصة إلى الله بدون الشرك به، ولا يدعو إلا لسواه. فهنا التوحيد بالخالق دي أول شيء هتكون. ورعاية بقى الصين والهند لهذا الحدث وتعاونهم معنا في إحياء هذا البيت الكبير سوف يكون له أثر إيجابي في العالم، بأننا نضع جميعا حجر الأساس لأول بيت يوضع لجميع الناس وكافة الناس على الأرض، ومن داخل أرض مصر إن شاء الله هيكون هيكل سليمان. فانتظرونا إن شاء الله في القريب العاجل، سوف يحدث هذه الأشياء اللي أنا بقول لكم عليها قريبا جدا إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.